اللهم أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة، اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي، اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي، اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بعفوك من نقمتك، اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة، وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع، وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي، وأعوذ بك من ولد يكون علي الربا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا، وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها، اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة، اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي، اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي، اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بعفوك من نقمتك، اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت
ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة. وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع. وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي. وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا. وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا. وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها. اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة. اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي. اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بعفوك من نقمتك. اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة
والقسمة والعيلة والمسكنة، وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع. وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي، وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا، وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها، وإن رأى سيئة أفشها. اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة، اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي، اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي، اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بعفوك من نقمتك، اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني، وأرني ثاري من عدوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة، وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع. وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي، وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا، وأعوذ بك من صاحب
الصاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها اللهم لا تجعل لفاجر عليا يدا ولا منة اللهم أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بعفوك من نقمتك اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال ببار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي اللهم أصلح لي آخرتي التي
إليها مرجعي. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بعفوك من نقمتك. اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة. وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع. وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي، وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا، وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها. اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة. اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي. اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بعفوك من نقمتك. اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي. الله
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا منة اللهم أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بعفوك من نقمتك اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان
وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا، وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها، وإن رأى سيئة أفشها. اللهم لا تجعل لفاجر عليا يدا ولا منة. اللهم أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة. اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي. اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بعفوك من نقمتك. اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني، وأرني ثاري من عدوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة. وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع. وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي، وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا، وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها، وإن رأى سيئة أفشها. اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة. اللهم أصلح لي دنياي
التي جعلت فيها معاشي. اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بعفوك من نقمتك. اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني، وأرني ثاري من عدوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة. وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع. وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي، وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا، وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها. اللهم لا تجعل لفاجر علي يدا ولا أصلح لي ديني الذي جعلته لي عصمة. اللهم أصلح لي دنيا التي جعلت فيها معاشي. اللهم أصلح لي آخرتي التي جعلت إليها مرجعي. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ بعفوك من نقمتك. اللهم إني أعوذ بك لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم
ثم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارثين مني وأرني ثاري من عدوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال وبار الأيام والغفلة والذلة والقسمة والعيلة والمسكنة. وأعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع ومن صلاة لا تنفع. وأعوذ بك من امرأة تشيبني قبل أوان مشيبي وأعوذ بك من ولدي يكون علي الربا وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا وأعوذ بك من صاحب خديعة إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشها. اللهم لا تجعل لفاجر علي يدًا